سلام البنات، شكون فيكم اللي يحب شوا الطاجين واللي يعرف يدير شوا الطاجين؟ هذا شوا الطاجين رمز العيد، كل عيد احنا دايما نتلموا عليه. ديروا مهمتي الغالية كل عيد نقولوا لها نديروا شوا، تقول لكم احبسوا ندير لكم انا شوا. الشوا الطاجين تجيب الغرنوق كيما هكذا، تحكم تقطعوا طريفات صغار، تجيب الطاجين تحطه يسخن، تحط عليه طرف شحمه. هنا الغرنوق كي تقطعوا الكبده والقلوب وتقطع كل شيء تاع الغرنوق. كاين مرات الكبده تحطها هكذاك ومرات تلفها بالشحمه كيما عندنا نقولوا دوك ملفوف. تحط الشواء في الطاجين، تزيد عليه قرون فلفل حار، تنقص للطاجين وتبقى تشوي فيه. هذاك الشواء يجي طايب ذايب، يجي بنين، ما يجيش يابس وما يجيش عاصي. بنة وريحة زمان، صدقوني وحدة البنة في ذاك الطاجين بنتو وحدها. اذا كان مازلتو تشوي واذا كان ما شويتوش وما تعرفوش شوا الطاجين غير جربوه، صدقوني ما راح تندموا عليه. على طريقة امي الغالية كبرنا وبديارنا ومزلنا نديرو الشوا على طريقة ميمتي الغالية، ربي يحفظها ويحفظ كل الأمهات. تعيدوا وتزيدوا سنين دايمة، كل عام وانتم بألف خير وصحة وسعادة دايمة يا رب العالمين.